السلام عليكم ومرحبا بكم. نرحب بكم في الفيديو نتاع اليوم. ان شاء الله كامل تكونوا في احسن الاحوال. وصفتنا اليوم هي حلوه تقليديه، هي حلوه المشوك او ليغوشي، لانها الحلوه هذه كانت معروفه بحلوه ليغوشي. جبتها لكم حبيباتي بطريقه اصليه ناجحه بنينه تذوب في اليد قبل من الفم. اللي تحب تحضر الحلوه هذه ومهتمه تبقى معنا باذن الله تستفاد من الفيديو نتاع اليوم. واذا كان حبيبتي اول مره تكتشفي قناه شوشو، نقول لك ما عليك غير الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس هكا باش يصلك كل جديد، وما تبخلوش عليا بهذاك الجمل الفيديو فضلا وليس امرا. بارك الله فيكم. ونبداو الوصفة نتاعنا دائما بالصلاة والسلام على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. ونبدأ مباشرة في طريقة تحضير هذه الحلوى مع ذكر المقادير. عندي هنا 250 غرام مارغرين بدرجة حرارة المطبخ، نضيف لهم كاس ناقص سكر. هنا السكر سكر كلاصي اكيد، نقصوا نديروا كاس ناقص لاننا راح نعسلوا الحلوى هذه. وماذا بينا دائما كل حاجه او كل الحلويات نحاولوا على الاقل نقصوا شويه من السكر. هنا نبدا بالخلاط الكهربائي اكيد، وتحبي تستعملي يدك اكيد لك كل الاختيار. نبدا نخلط هذا السكر مع المارغرين حتى تلاحظوا الخليط كيفاه بدا اللون نتاعو يتبدل مايل الى الابيض. وهنا عندي كاس نتاع النشا، لاحظوا نضيفه ايضا ونبدا نخلطه شويه ونضيف المكونات الباقيه. تبعوا اخواتي لانها الحلوه هذه جبتها لكم على اصولها، يعني الوصفه راهي اصليه. وفي حقيقه حلوه المشوك المعروفه، يعني الان المشوك في الاصل هي كانت اسمها ليغوشي، يعني كي كانت في وقتها كانت مشهوره جدا، كانت يعني الاغلبيه كان اسمها ليغوشي، وكاين اللي يقولها المشوك، ويعني تعرفت باسم المشوك. اذا هنا لاحظوا حطيت 2 صفار بيض. هنا البياض نحتفظوا به راح نستعملوه من بعد، وايضا نصف كاس نتاع زيت. وهنا عندي كاس نتاع كاوكاو، لاحظوا يكون رطب، يعني الكاوكاو ترحيه وتغربليه، اللي هبط راح نضيفوه هنا في هذا الحلوى، واللي بقى هذاك الحرش راح نرمدوه في الحلوى نتاعنا. هذه هي الحلوى حبيباتي اللي كانت كما قلت لكم يعني حلوى تقليديه الناس كامل تعرفها، ولكن مع مرور الوقت كاين اللي يزيد لها بعض المكونات، ولا المهم الوصفه تتغير نوعا ما. انا اليوم جبتها لكم حبيباتي على اصولها. هنا عندي راح نعطروا الحلوى نتاعنا هذه. هنا عندي مبشور نتاع حبه ليمون، من الاحسن تكون حبه كامله، وايضا لافاني، لاننا الحلوه هذه راح تجينا بذوق الليمون، تجي هايله. لاحظوا هنا نخلط المكونات بالخلاط الكهربائي. يعني الحلوه راهي سهله، يعني في طريقه التحضير سهله جدا، يعني تخلطي كل شيء ومن بعد نضيفوا الفارينه بالتدريج وتبعوا المراحل اللي نكملهم. هنا عندي الفارينه، هنا حبيباتي لاحظوا هنا تقدري بلا كيله. اولا حطيت هنا حوالي تقريبا كاس نتاع الفارينه، نضيف له كيس نتاع خميره الحلوى. من الاحسن انك تفوتيه على الصفايه دائما الحلوى، من الاحسن لانها يكونوا فيها واحد الحبيبات، يعني من بعد ما تقدريش ما يتفتحوش. اذا من الاحسن انك دائما تفوتيها على الصفايه، وما الفارينه نتاعك دائما تكون مغربله احسن. هنا انا راح نستعين بهذا الملعقه الخشبيه، لانه يدي ما قدرش نخدم بها كما راكم تشاهدوا. يعني هنا في الحقيقه راهي الزيت اللي حرقتني، واش نقول لكم حبيباتي، اللهم اجرنا من حر جهنم. يعني صرافيه هذيك قطره نتاع الزيت نقول لكم خلتني ما قدرتش حتى نصور لكم الوصفه، ولكن يعني راني استعين هنا بالملعقه الخشبيه، وراح نستعمل يدي اليسرى. للاسف انا في الحقيقه ما نعرفش ابدا نخدم باليد اليسرى. المهم نلمها، واكيد هي الحلوه ما تحتاج انك تعجنيها ولا شيء، غير نلموا هذه المكونات. هنا الفرينه قلنا نحطوا حتى نتحصلوا على العجينه بهذا القوام، قوام يعني تكون ماهيش طريه بزاف وما تكونش ناشفه اكيد، لانها من بعد راح تنشف. يعني لازم دائما تحطي في بالك باللي العجينه نتاع الحلويات خليها طريه نوعا ما، انت تخدمي في الاخير راح تلقايها نشفت. يعني القوام نتاعها يكون بهذا الشكل حبيباتي. نحاول هنا نكور لكم باش تشوفوا.
لاحظوا. والان من الاحسن انك توزني الحبات نتاعك نتاع الحلوه هذه نتاع كما قلنا لي غوشي ولا المشوك. المهم حبيباتي دائما الاسماء ما فيهاش اختلاف، المهم الحلوه انها ناجحه وبنينه ما شاء الله. هنا راح نوزنها. هنا الحبه نتاعي نحب تكون الوزن نتاعها حجم متوسط لانها من بعد راح تتنفخ. هنا ندير 24 غرام. الحبه نتاعك من الاحسن يعني تقدري توصلي حتى ل 25 يعني هذاك هو، لانها راح تنفخ الحلوه نتاعنا. وايضا كي نزيدو نرمدوها في الكاوكاو تكون الحبه نتاعها كبيره. لاحظوا هنايا دائما الحلوه نتاعي نحاول نوزنهم كامل كيف كيف، نديرهم 24 غرام هكا يكونوا الحبات نتاعنا متساويين وتكون الحبه على فرد يد ويكون شكلها جميل. هنا نكمل نكور العجينه نتاعي كامل وكل حبه راح نوزنها ونحطها في الكيسات، لانها الحلوه هذه راهي اكيد على بالكم الطيب في الكيسات. هنا نكمل الحلوه. اولا قبل ما نحطها في الكيسات راح نرمدها في الكاوكاو. لاحظوا هنا الكاوكاو اللي صفيته قلنا الرطب حطيناه في العجينه والاحرش هذا نرمدو فيه، لانها في الحقيقه الحلوه هذه الكاوكاو نتاعها يكون احرش بهذا الشكل كما قلنا على اسمها لي غوشي يعني الصخور، ولا تكون مشوكه كما المشوك يعني تكون مشوكه ما يكونش الكاوكاو تاعها ابدا رطب. يعني لاحظت باللي بعض الاخوات يحضروا الوصفه هذه ويرمدوها في كاوكاو رطب بزاف. لا هي تجيب الكاوكاو يكون من الاحسن هذا الشكل متوسط، يعني ماشي حرش بزاف وماشي رطب. هنا عندي بياض البيض هذاك اللي فصلته على الصفار حطيناه في الحلوه. هنا ضفت له لافاني، تحبي تضيفي له لافاني ولا مبشور الليمون هكا باش نعطروا الحلوه نتاعنا تجي روعه بما انها فيها مبشور الليمون. ونزيدوا بياض البيض هذا ايضا راهو يعطي يعني اللي ما يحبش ريحه البيض من الاحسن تحطي له لافاني ولا مبشور الليمون. هكا حبيباتي كنا نخدموا الحلوه هذه يعني كي كنت في بدايه ما نتعلم ونصنع الحلويات كنا حتى بياض البيض نعطروه ونحطوها مباشره في الكاوكاو ونرمدوها ونحطوها في الكيسات وندوها للفور. لاحظوا هنا هكا طيبه من بعد درك تنفخ وتشوفوا اكيد شفتوا في بدايه الفيديو الحلوه هذه يعني جات هايله ما شاء الله. والحجم يعني اللي كورنا به الحلوه هذه مناسب جدا. واللي تحب دير الحلوه الحبات كبار تقدر توصل حتى 30 غرام يعني لك كل الاختيار حبيبتي. دائما شوشو تجيب لكم الوصفه ولا الفكره نفكركم بالحلويات ولا بالاطباق وانت اكيد راكي مبدعه وفنانه دائما حبيبتي مادام راكي متتبعه نتاع شوشو. هنا نكمل الحلوه نتاعي كامل والفرن نكون شعلته. انا هنا الفرن نتاع شعلت له من التحت والفوق لانها الحلوه هذه راهي يعني عسيها. لاحظوا هنا حطيتها في الكيسات ونديها مباشره نطيبها ومن بعد درك هي تتشقق الشكل نتاعها الجميل والمميز للحلوه هذه. لاحظوا فيها هنا بعد ما طابت حاولي انك تعسيها لانها راهي تطيب بالخف حبيباتي. لاحظوا فيها كيف فيها هذه التشققات اللي يميزوا الحلوه هذه. لاحظوا تجي خفيفه بنينه ما شاء الله. يعني انا هذا النوع تاع الحلويات يعني محبوب جدا عندي، هذا نوع يعني يجي بنين. لاحظوا هذه هي الحلوه نتاعنا حلوه لي غوشي ولا المشوك. والان راح نعسلوها. ماذا بيك تعسليها مادام راهي سخونه. هنايا عندي العسل هنا خففتها شويه بما زهر. من الاحسن انك ما تخليهاش عاقده بزاف هكا باش تدخل في هذوك التشققات وتتعسل من داخل. مش نقول لكم تجيب لنا هايله. نعسل كامل الحلوه نتاعي ونزينها بالحبات نتاع لي سوغيز هكا نعطوها اللمسه الخاصه للحلوه هذه الرائعه. حلوه الزمن الجميل او حلوه تقليديه على اصولها جبتها لكم حبيباتي كالمعتاد واكيد راح تحضروها وتشوفوا النتيجه. وما تبخلوش عليا حبيباتي بتعليقاتكم المشجعه. واللي تحب تحط تطبيقات مرحبا بها في الجروب نتاعي على الفيسبوك وصفات شوشو. وايضا نرحب بكم في الصفحه نتاعي للفيسبوك وصفات شوشو المكتوبه زائد فيديوهات. ولاحظوا هنا في التزيين الاخير نتاع الحلوه هذه هنا عندنا لي سوغيز. واللي ما عندهاش لي سوغيز تقدر تحط حبه نتاع كاوكاو في الوسط اكيد وتكون تحصلت على الشكل الجميل جدا والرائع للحلوه هذه. كما قلت لكم حبيباتي ان شاء الله تحضروها وتشوفوا النتيجه من اروع ما يكون.
وهيك نكون إن شاء الله أفدتكم ولو بالقليل. هنا لاحظوا في الحلوى كيفاه تجي هنا راهي تذوب في اليد حبيباتي قبل من الفم والبنة، بنة روعة. إذا ما بقى لي غير نقول لكم حبيباتي نتلاقاو في الفيديو القادم إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.